ما قصة القرصنة الإلكترونية التي ضربت أمريكا واكتشفت خلال الأيام القليلة الماضية؟ وما هو هدف هذه الهجمة السبرانية المروعة؟ وما هي الجهات الأمريكية التي تعرضت للاختراق؟ وهل تمت السيطرة على هذا الاختراق أم أن الأمر خارج عن السيطرة؟ ومن يقف خلف هذه القرصنة الإلكترونية؟ مرحبا بكم. تعرضت أجهزة وشبكات الحكومة الفيدرالية الأمريكية إلى قرصنة إلكترونية معقدة عالية المستوى منسقة بشكل احترافي وبطريقة مبتكرة ليست مألوفة لدى الأمريكان الذين يعتبرون أنفسهم أقوى دولة عالميا في مجال حروب الإنترنت أو حروب السايبر. بدأ الهجوم على الولايات المتحدة في شهر مارس 2020 ولم يكتشف إلا في وسط شهر ديسمبر 2020، يعني من كم يوم فقط. وحتى الآن فالتحقيقات جارية ولا أحد يعلم هل وصل الهجوم إلى نهايته أم أن هناك اختراقات وثغرات أخرى لم تكتشف بعد. هذا الاختراق وصل إلى بيانات أمريكية حساسة وسيادية مثل بيانات البيت الأبيض والبنتاغون والجيش الأمريكي والاستخبارات الأمريكية ووزارة الأمن الداخلي ووزارة الخزانة ووزارة التجارة الأمريكية وغيرها. كان المخترقون يتجسسون ويراقبون ويسرقون المعلومات لحوالي 9 أشهر والأمريكان نايمين في العسل. صمموا هذا الهجوم ليكون محدد ودقيق ويستهدف المعلومات المهمة مثل المعلومات الشخصية للمواطنين الأمريكان. بس يا جماعة الخير، الأخطر من هذا كله احتمالية وصول هؤلاء المخترقين إلى بيانات حساسة جدا مثل العملاء التابعين لأمريكا في أنحاء العالم والعمليات والخطط التنفيذية الأمريكية المحلية والخارجية. ويعتقد أنه أكبر هجوم سبراني ضد أنظمة الحكومة الأمريكية منذ الاختراق الروسي لشبكة الحزب الديمقراطي وتسريب الإيميلات الذي تحدثت عنها في حلقة سابقة، وبإمكانكم مشاهدة تلك الحلقة من خلال الضغط على هذا الرابط. ما الذي حدث؟ القصة باختصار: الكثير من الجهات الحكومية وشركات القطاع الخاص الكبرى عالميا تعتمد على برمجية اسمها أوريون، وهذه برمجية تدير وتشرف على شبكات الحاسب لهذه الجهات المتعاقدة معها. برمجية أوريون مصممة من قبل شركة اسمها SolarWinds. طيب ما هي شبكة SolarWinds؟ هي شبكة عالمية لمراقبة أداء البرمجيات تحدد وتتعامل مع أي مشاكل في الشبكة. طيب فبرمجية أوريون هي منتج من منتجات شركة SolarWinds، وهذه الشركة يا جماعة الخير لديها عملاء في كل أنحاء العالم، من ضمنهم الحكومة البريطانية وحكومات أوروبية وحكومات شرق أوسطية إضافة إلى الحكومة الأمريكية. تمكن المخترقون من زرع الفيروس الخبيث في الشبكة الآمنة لSolarWinds بدون علم الشركة المزودة لهذه الخدمة. وخبأ المخترقون الفيروس لمدة أسبوعين داخل التحديثات الإلكترونية الأوتوماتيكية الأبديتس لهذه الشبكة. اختبأ أسبوعين حتى لا يلفت الانتباه. وعندما حان وقت التحديثات الروتينية التي تقوم بها كل الشركات والتطبيقات، أرسلت هذه الشركة التحديث الموثوق به إلى عملائها من الجهات الحكومية والخاصة حول العالم، إنه والله تفضلوا يا جماعة هذا تحديث جديد، حملوا أو حدثوا من بياناتكم لأجل حماية الشبكة. وهم لا يدركون أن الفيروس مختبئ داخل هذه التحديثات. وعندما حمل العملاء هذا التحديث الجديد للشبكة، تسلل الفيروس من خلال التحديث إلى أنظمة العملاء الموجودة في البيت الأبيض مثلا وجهات سيادية أخرى،
ومنه دخل إلى البريد الإلكتروني وتجسس على إيميلات المسؤولين والموظفين، الإيميلات الداخلية، لشهور عديدة، وسرق معلومات حساسة خلال فترة 9 أشهر، والأمريكان في واد آخر. هذا الفيروس كان ذكيا، يركز على المعلومات الحساسة فقط، يعني يركز على الدسم، لا يعني يخترب المعلومات الغير مهمة، يذهب إلى الأساس أو الدسم ويركز عليها ليحصل عليها. وكان هذا الفيروس يقوم أولا بتسريب المعلومات المهمة فقط، وثانيا يسربها بأحجام صغيرة وعلى دفعات صغيرة لا تلفت انتباه الشبكة لوجود تدفق غير طبيعي للبيانات إلى خارج الشبكة. عندما اكتشف الهجوم السبراني في ديسمبر، أوائل ديسمبر أو نصف ديسمبر هذا الشهر، فإن وكالة الأمن السبراني طلبت من الجهات الحكومية أن تقطع جميع الأجهزة والشبكة التي لديها، أن تقطع الاتصال مباشرة مع شبكة سولار ويندز ومنتجاتها. تكتيك هذه الهجمة السبرانية اسمه Supply Chain Attack، وهو هجوم يضمن برمجيات خبيثة إلى تحديثات موقع شرعي حقيقي، يعني يذهب إلى موقع شرعي حقيقي ويخترق التحديثات وينتظر حتى ترسل هذه الشركة التحديثات إلى العملاء، فيتسلل هذا الفيروس إلى الشبكات عند حصول التحديث. طيب، كيف حصل ذلك الهجوم؟ الحقيقة لا يعلم بالضبط حتى الآن، والتحقيقات لا تزال جارية، ولكن هناك احتمالية حقيقية واردة أن العامل البشري الداخلي يعني قد يكون سبب وارد جدا لتسهيل هذه الهجمة. يعني يمكن وارد قد يكون من الداخل شخص ما سهل للمخترقين الدخول إلى الشبكة. الاحتمال الثاني استغلال وجود نقطة ضعف أو ثغرة في الشبكة والأمن السبراني فيها جعلت الاختراق ممكنا عن بعد. ما هو هدف هذه الهجمات؟ على ما يبدو، وقد تتضح الأمور أكثر في المستقبل، أن الهدف كان هو البحث والوصول إلى القدرات والأدوات الأمريكية السبرانية الدفاعية وسرقتها، الأمر الذي يعد فصلا جديدا من فصول الحرب السبرانية الباردة بين الولايات المتحدة وروسيا. يقول بعض الخبراء إن الهدف بالضبط هو البحث عن الأدوات السبرانية الأمريكية التي يستخدمها الأمريكان لاكتشاف ثغرات في أنظمة الدول الأجنبية التي تتعرض للهجوم الأمريكي. يعني بالمختصر، هذا الهجوم هو بمثابة الوصول إلى أسرار وأدوات الهجمات السبرانية الأمريكية وسرقتها. الهجوم كان خطيرا جدا لدرجة انعقاد مجلس الأمن القومي الأمريكي للتباحث عن هذا الهجوم وتداعياته. وحتى تاريخ تسجيل هذه الحلقة فإنه لا يعلم بالضبط حتى الآن كمية المعلومات التي سرقت ولا عمق الاختراق للشبكات. وبحسب بعض الخبراء فسيحتاج الأمريكان لشهور طويلة جدا قبل أن يتأكدوا هل الشبكات التي يعملون بها مؤمنة أم أنها لا تزال واقعة تحت تأثير هذا الهجوم السبراني. المثير للاهتمام أنه قبل اكتشاف هذا الهجوم بأسبوع، يعني على أول ديسمبر 2020، شركة فاير آيز التي تعتبر من أكبر الشركات العالمية في الأمن السبراني والتي توفر خدمات الحماية السبرانية لمواقع الحكومات والشركات الخاصة عالميا، هي بذاتها أول ديسمبر بس تعرضت لهجوم سبراني يعتقد أنه روسي المصدر. والغريب أن هذا الهجوم كان كذلك يستهدف الوصول إلى الأدوات السبرانية التقنية التي تستخدمها هذه الشركة لاكتشاف الثغرات وإغلاقها في شبكات زبائنها بما فيهم الحكومات. فهناك نقاط تشابه بين هذه الهجمة الحالية ضد أمريكا التي حصلت مؤخرا وبين الهجمة السبرانية التي حدثت
أول شهر ديسمبر. من هو الفاعل؟ لا يمكن الجزم والقطع تماما بهوية الفاعلين حتى تاريخ تسجيل الحلقة، لكن أصابع الاتهام تتجه إلى الاستخبارات الروسية التي لديها تاريخ حافل في هجوم الإنترنت أو هجمات السايبر ضد الولايات المتحدة ودول أخرى. كمان طريقة الهجوم، الأسلوب والمنهجية، الميثود، متطابقة مع الهجمات السبرانية السابقة التي ثبت أن الروس خلفها بحسب وسائل الإعلام الأمريكية. خرج المتحدث الرسمي باسم الكرملين نافيا كل هذه التحليلات، واصفا إياها بالادعاءات التي لا أساس لها، وأن الإعلام الأمريكي يلوم روسيا دائما. وذهب لأكثر من ذلك بقوله: إننا عرضنا سابقا على الأمريكان توقيع اتفاقية في مجال الأمن السبراني، لكن واشنطن أهملت هذا العرض. اسمحوا لي في نهاية الحلقة أن أختم بدرس مستفاد وبسؤال. فأما الدرس الذي نتعلمه فهو إن الحماية المطلقة في عالم الإنترنت غير موجودة أبدا. طالما أنت متصل بالشبكات أو الإنترنت فأنت لست آمن أبدا. نقطة، انتهى كما يقال، بغض النظر عن الحمايات الأمنية أو السبرانية التي تملكها. طيب، السؤال الذي أختم به هذه الحلقة: برأيكم هل وصل المخترقون يا ترى إلى معلومات حساسة لحكومات أخرى أوروبية وعربية وشرق أوسطية وإفريقية تستخدم هذه الشبكة التي تم اختراقها؟ وهل من الممكن أن تتسرب معلومات حساسة عن هذه الدول في المستقبل القريب؟ شاركوني بآرائكم في التعليقات. طبتم وطابت أوقاتكم.